دخيلك، شنو هاي؟ يما تخوف. خالة تخايبين علي ترى قتلس. شو تقتلني؟ انت منو؟ تراني واحد عصامصي واكسب النسوان، هسه طالع من السجن وين تسويني حلو. يلا غلي غلي عبد الله الخطاب مع عروسه. ها لمدلة خطبنا لعروسه، لمدلة خطبنا لعروسه. ولك وجهك مبروع وتلعب النفوس وسنونك طالع علي قدام، وش مالك؟ مين جاي انت؟ هسه طالع من السجن، لا اسبح ولا اغسل ولا اسوي ولا تسويني حلو. يلا okay راح اسويك حلو، احضرك ابره مال بوكاس، هاي تسويك شباب ترجعك يخبر. خليني اغسل سنونك كلها ضروري، سنونك كلها جراثيم. شنو انت ما تقول لي خلي شواربك كلك قبل وصواب، شنو ما تهتم بنفسك؟ راح احط لك مكياج. لا ظليت تتنمري لا اكتلس. يما تقتلني ولك شبيك؟ ولا ترى كنتش عيب عليك. يلا خلي احط لك foundation. هذا ال foundation خو ما يروح. لا ما يروح، هذا يلزق بالوجه. okay.